امتثال مدي ايدك، ما عم تاكلي حلو. امتثال كلي. طيبين كتير، السمن العربي ما هيك؟ ايه طبعا، انا ما بفوت حلويات لعندي على البيت الا اذا كان بسمن عربي. يمكن حلوياتك توصاية من الحميدية مو هيك؟ توصاية بس مو من الحميدية. منين كان؟ من المرجع؟ من اليونان. شو هالحكي؟ ليش باليونان في سمن عربي؟ في سمن عربي، لكن يوناني في كتير هنيك. وكيف لحتى عم تجيبي المحلي من اليونان؟ من شهرين كنت معزومة على خطبة باليونان، خطبة روزا وارا. عرفتها، مو اللي كانت تطلع بمسلسل كاساندرا؟ لك ركزي معي شوي امتثال، شو دخلني أنا بكاساندرا؟ روزا وارا بنت أخته لأوناسيس، سيدة أعمال مشهورة كتير، حلفت 100 يمين إنه ما بتساوي التلبيسة إلا إذا كنت أنا موجودة. كمان التلبيسة باليونان؟